السلام عليكم. في هاد لا بتيت فيديو نشوفو لانسكريبسيون في لا بلاتفورم دروس. كاين بعض المتربصين طلبوا مني باش ندير فيديو بور مونطري كومون سانسكرير في هاد لا بلاتفورم. صابو بعض الصعوبات. بون هي سي اون بلاتفورم سامبل فاسيل، جوست كاين كيلكو تروك خاصكم تعرفوهم. بون الحاجه الاولى تمشيو لجوجل ولا نافيغاتور دو ريشيرش باش تكتبوا لادريس ويب. l'adresse web est www.doros.com. Doros, voilà, comme vous voyez, doros.com. Doros avec 2 S. Quand تكتبوها S وحده تديكم بلاتفورم واحده اخرى تكتبوا avec 2 S. doros.com. entrée ويديني هنا فوالا هذه لا بلاتفورم doros.com. هنا عندي دو انترفاس enseignant و انترفاس étudiant. نكليك هنا comme étudiant, interface étudiant. Voilà, là je suis à ça prend du temps. Voilà, دخلت هنا la fenêtre. هنا في la fenêtre تاع l'étudiant. عندي se connecter وعندي s'inscrire. أنا la première fois تاعي donc نكليكي على s'inscrire. سانسكرير هنا ندخل له نو باغ اكزومبل احمد، ندخل له برينو باغ اكزومبل الياس، ندخل لا دات دو نيسونس اللي هي باغ اكزومبل 01 03 2000 باغ اكزومبل، لادريس ايميل باغ اكزومبل الياس 13 Ilias 13 نعاود Ilias 13 arobase gmail.com. le mot de passe نقد هنا باغ اكزومبل Ilias 13000. قلت لكم هنا في الايميل اللي درت Ilias 13000. هذه Ilias 13000 هذا انا ما مشيتش للجيميل وكرييت ان كونت، لا ديريكتومون كتبت الياس 13000. هذه ما كانش هاد لو كونت سا نيكزيست با، هو ما يديرش لا فيريفيكاسيون اسكو لو كونت كاين ولا ما كانش. دونك سي با لا بين تمشيو للجيميل ولا الاوت ميل ولا الياهو وتكريو ان نوفو كونت، ديريكتومون تدخلوا هنا الياس 13000 باغ اكزومبل ولا الياس 13 ولا غير الياس داكور ولا احمد او الياس كتبوا احمد ولا محمد ولا n'importe quel nom. Le mot de passe, par exemple, Ilias 13. كاينة حاجة جوست كي تكتبو، إلا تكتبو مينيسكول خليوها مينيسكول ولا ماجيسكول ولا لا بروميير لتر ماجيسكول تعقلوا عليها. من الأحسن نخليو كلشي مينيسكول باش ما تغلطوش. فوالا ندير لا ولاية تلمسان، لا ولاية تلمسان، l'institution نديرو هنا فورماسيون بروفيسيونيل تكوين مهني. لا فيليير هنا عندنا سوا انفورماتيك كوم فويي انفورماتيك اللي يقراو الانفورماتيك. كاين حنا عندنا في التكوين المهني تاعنا سيدي ممكن عندنا سوا انفورماتيك سوا لي زوتر سبيسياليتي سي تاغ كما كوميرسيال كما سكرتاريا كونتابيليتي تجاري كوميرسيال ارشيف توثيق الارشيف. هادو تدخل تاك. الا كانت انفورماتيك تختار هذه انفورماتيك، والا كنت لي زوتر سبيسياليتي دير هذه تكنيك ادمينستراتيف اي دو جيستيون تاغ تي ا جي. ما ديرش اوتر، كاين بزاف يديروا اوتر، نو ما ديرش اوتر، دير تكنيك ادمينستراتيف اي دو جيستيون ودير هنا سانسكرير وتخليوه يدير لا ريشيرش. فوالا هذه البلاتفورم اسمها احمد. هنا راه عندي 3 انترفاس بيرسونيل، عندي جيستيون دو جروب، لا ميساجري و جيستيون دو فيشي. في هاد لا فيديو نشوفو جيستيون دو جروب، في لا بروشين فيديو نشوفو لا ميساجري و جيستيون دو فيشي. جيستيون دو جروب دروك هنا بور rejoindre un groupe باش نحوس على ان جروب نكليك عليها.
هنا عندي مي جروب وعندي rejoindre un groupe. Mes groupes, rejoindre un groupe. كي ندير مي جروب هذا c'est un nouveau compte. هنا ما عندي aucun groupe. C'est normal. parce que c'est un nouveau compte. مازال ما درتش l'invitation حتى الأستاذ. Voilà, نكتب لي هنا comme vous voyez, vous n'êtes dans aucun groupe pour le moment. ما راني في حتى groupe. ندير retour. كنت انا في مي جروب ندير rejoindre un groupe. rejoindre un groupe. دروك انا باش نصيب ان جروب خاصني نعمر دي كاز ا رومبلير. خاصني نعمرهم. باش نعمرهم خاصني نكون اون كونتاكت مع الاستاذ تاعي. قلنا خاصنا نكون اون كونتاكت مع الاستاذ تاعي باش يعطيني لي كوردوني باش نعمرهم. فوالا هادا تخليني ندير هنا ريشيرش ان جروب. هاد لي كوردوني خاصني نكون مع الاستاذ تاعي هو يعطيني لي كوردوني. انا نعمر باغ اكزومبل تلمسان نيفو 4 موديول سي مايكروسوفت وورد باغ اكزومبل. نحوس على هاد لو موديول مايكروسوفت وورد apprentissage. comme vous voyez هنا نعمر la première lettre en majuscule. M majuscule W majuscule A majuscule. هادو الأستاذ عطاهم لي قال لي عمر هكذا باش تصيبني. هنا راه كاين بليزيور جروب. دروك خاصني نستنى شويه. نصبر لو طون لي يصيب لو جروب اللي نحوس عليه. قلنا شاك موديول خاص تحلو له ان جروب. الا كنتو تقراو 5 موديول تحلو 5 جروب. تقراو 7 تاع لي موديول 7 تاع لي جروب. شاك موديول خاصها ان جروب. وباش نحل هاد لي جروب خاصني نكون على اتصال مع الاستاذ تاعي يعطيني لي كولوني اللي نحتاجهم. انا كون فوايي شويه صابون دو طون شويه. فوالا هو صاب لو جروب. comme vous voyez c'est niveau 4 module Microsoft Word enseignant مع شو description نكتب apprentissage. شو كاتب CFP سيدي بومدين commercial هذا باسكو راني étudiant في commercial apprentissage. دروك خصني ندخل لهاد الجروب نكليكي عليه. كي نكليكي عليه comme vous voyez هنا êtes-vous sûr de vouloir intégrer le groupe Microsoft Word. ok كي ندير ok فوالا دروك كون فويي هنا راه كاتب لي اون اتون دو كونفيرماسيون. دروك زافت لانفيتاسيون البروف خاص يكونيكتي. الا كنت على اتصال معاه نصيفط له ان ايميل باغ اكزومبل في الفايبر ولا نقول له صار لي نصيفط لك انفيتاسيون فوي ماكسبتي. هو كيدخل تخرج له لانفيتاسيون. هنا هو عنده الدروا عنده لا مان اسكو اكسبتي اسكو يدير سوبريمي. داكور. دروك انا كي ندير مي جروب كباين ما كان عندي اوكان جروب. دروك ها راه عندي ان جروب بمعنى ان موديول وراه عندي اون اتون دو كونفيرماسيون. الا كانوا عندي 6 تاع لي موديول يخرجوا لي هنا ب6. داكور. هنا البروف كيعاود يدخل يدير لي لا كونفيرماسيون. هنا شفنا في هاد لا فيديو كومون ريجويندر ان جروب. دروك عاد في لا دوزيام فيديو نشوفوا لا ميساجري ونشوفوا جيستيون دو فيشي. هنا منا نخرج ديريكتومون. هنا فوالا نخرج ديريكتومون. راني خرجت. نعاود ندخل هنا انترفاس étudiant. ما نديرش هنا سانسكري ديريكتومون سو كونيكتي. ندخل هنا قلنا احمد دراز @gmail.com وندخل لو مود باس تاعي هنا احمد دراز @gmail.com. ندخل لو مود باس تاعي اللي هو احمد 13 وندير سو كونيكتي. هنا ما نديرش سانسكري صاي راه عندي لا بلاتفورم ديريكتومون سو كونيكتي. فوالا ندخل هنا جيستيون دو جروب مي جروب. لي جروب اللي راهم عندي لي زفت لهم هنا انفيتاسيون. نشوف اسكو البروف ما اكسبتي ولا مازال. فوالا هادا دروك كون فوايي راه عندي دو جروب هذا في راه عاده اون اتون دو كونفيرماسيون وهذا سي بون راه ما عنديش هنا سي بون راه اكسبتي. دونك